كما أن المسافر يجون أكما مسافر الحاذق يجون فتنة أكما مسافر فتن يسير ديمت في هذه الأوقات يجون يروت ما الفيرو تنا ديما غاني بيتا يرو أمو غاني في حياة إنجان إنجر يرو يعني هرابيت من بتقلكيس كسي يجو هاي نمني هرابته ما يرابي وان دران نمني ساعة جهديمو هاي سامي قالو ساعة ديرو في دروس قلو في يجو هاي وانكو يرو كوي تسمانو فاتني نمني يرو يرو كم ديما بريسة سنين ديما يجو في هذه الساعة يرو تنا خيستيا يرو تنا خيستيا ديما تيجي ويستريح أكهربا فتتجي هو إسافي ودابته يجون دابان ساتيس آية في غيرها يجون يرو برا خيستي آية فيصل المقصود يجون مقصود كغي مقصود كغي يتجي من غير تا مقصود بكا مراد سات كغي يت بكا فرت كغي يتجي بكا حاجة سات كغي يت كغي يفجب بكا حاجة سات كغي يتجي بغير تا بنجتون تنكي عملت تاب عملتيا والله أعلم والله أعلم حقيقة دبيتنا ربي بيخج أكز لا يرون أم بكسني جيورا ديما فرتسات إن تبا إن تابمو إن لين إن تابمو إسافي دابان سالي آية وعن أنس رضي الله عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نسينه مسجد نسينه مسجد مدينة داول سينه چورا يوغاتنا خنو هاني توكو ممدود جچون دغادا كننا ديرير فما خنو ديرير فما دج بين الساريتين يچون جدو تبالماني ديرير فما دج يدو مخشولماني ديرير فما فقال نبي ربي نج عمودان يچور من سوار المساج مسجدي كنا لمان كنا اس مسجد تهاز كنا خنو اسيت هاي با تكلم مسجد دواني كتول كواتي ودين كات خنو آية مال جته فقال نبي ربي نجي ما هذا الحبل وهاني خوني مالي جي آية سببان هذا خنا مالي جي أنهم مالي بس تهدمي جي قابلويسو آية في غير هذه الوقت يجون نقانا قابلويسو آية قال نبي ربي نجي قالوا نجانين هذا حبل لزينب كنا هذا زينب رات جاز هذا زينب بنت جحش جانين جي فإذا فترت يجون زينب أنت نقاد الدبد جانجي إبادة رايوغاني بدبد تعلقت بي إساتر الراتي إسا قبت خاتيا قال النبي صلى الله عليه وسلم آية كان نام كنا هذا زينب ناتي فإذا فترت زينب أنت نقاد الدبد إبادة تعلقت يجون يوغاني بدبد تعلقت به يجون زر الراتي يجون إسا قبت خاتي إبادة إسا قبت إبادة اللفا خاتيا صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجي هلوه هذا خنا هي خاجه ليصلي جونا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ليصلي صلاة وعدكم تكون كيسنا صلاة نشاطه يرو مركانا ساها صلاة إذا فتر يقاد الدبج هارفوج هاري مسلمي ترولي قلج رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي ربي نجي إذا ناسا تكون كيسا يقا مجج حال صلاة الجرونج هارفو بعد السلام يجون إيجا سلامة هارفو أما أعطى يزبان النوم أما يريم نرادي متج فإنه يجون تكون كيسان سن فكون كيسان جي فإن هذاكم تكون كيسان وقا صلاة جي على رفاتين جي لا يدريهم بيخو جي لعله سنين الرقا جي خسين تهودان الرقا جي أرار مكان چور السيني فيصب نفسه يجول لبوسا خبار تهودان الرقا جبلوسو اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي انجاجي اللهم اغفر لي كجو تهودان سيها متفق عليه ما شبه أنا أبي حمزة أنا أبي عبد الله جابر بن سمرة رضي الله عنه سمرة رضي الله عنهما قال كان جي كنت أصلي صلاة نبي ربيتي وجينا صلوات يجون صلاة وانجي فكانت صلاة رسولان تاتج جد قصدا يجون جد جريتي رتاتج وخطبة رسولات نتاتج جد جريتي رتاتج ليري دويتنا ومرينا مجنم جلان ديمو مقاتي راندچين بليسو يجوغابو نبي رواه ينجي آية جتونسا قصداً جتونسا
أي بين الطول يجون جدو ديرو مناتي في والقصري جدو كبابينات تاتي يجون وعن أبي جهيفة وابن عبد الله رضي الله عنه قال آخى النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي وبولي ينقل بين سلمان جدو سلمان الفارسي داتي في وابي الدرداء جدو أبي الدرداء فزار سلمان نزيارة قابتو قواب الدرداء يبا الدرداء نزيارة وبولي سخية فراني أركج الدرداء يجون هانا درداء أركج متبذلة جتون توجو لقونا تنتي سواركج توجو لقونا تندم تواركي فقال يجون نجي سلمان مالي حالي خيج مالي قالت نجت أخوك يجون وبولي خيج أبو الدرداء ليس له حساب تاني حاجة جتون دنتان حساب تاني في الدنيا يجون دلا دنيا دات دنتان حساب تاني جت فجاء أبو الدرداء ندفج ودم إسانا كنا تتاو جراني ندفج فسنا له يجون دغانا فنان فسنا له تاما نياتا قدورت أججج nyaata guddatte ajaje jechuudha gaa isaa godhe jechuudha miti inni jee Abu Dardaa'iin Salmaan jee kul jechuu Abi Dardaa'i kana jee faqaala lahu jechuun Abi Dardaa'iin Salmaan inni jee kul nyaadhu fa inni ani jee saa'imun soomanaan qabaa jee qaala nabi summa qaala eeganaani jee maa nabi aakilin nyaataan taane jee attaataa eenyu kana jaa Salmaan ija maana biaakin nyaata antaane attaataa kula mayi attaataa kula amma nyaatutti jee faakala firraa ni nyaate jee falammaa kaanallee halkan yogguma tahan jee zaaba jechuun ni seene soomana sunnaati beekaa fardii miti zaaba jechuun ni seene Abu Dardaa abbaan Dardaa ni seene jee yaquumu jechuun yusallii salaatuudha seene jee dhaabbachuudha seene faqaala lahu Salmaan Abi Dardaa inni jee nam nafi Panama niraveje raaychuudha gaalabattee beera biyyannaan kararra jabaadhaan dhufeje mazaaba eegana ammaas ni seene ni kayeje dhaabbachuudha seene lafaa kayee faqaala lahu isaani je rafijeeni je ammallee yeroo hin geenye rafijeeni falammaa kaana yogguma ta'e je halkan aakhirilleeyli aakhirallee halminiin zaayidaadhaa booddeen halkanii yogguma ta'e je booddee halkanirraa yogguma ta'e qaala isin je Salmaan ni je Abi Dardaa'i inni je kumilaana amma kayii dhaabbadhu je kayi yeroo nabbi gabbaran amma kayii dhaabbadhu jeeni fasallayaa isaan lachuun ni sagadanii je cufa haalataaniin bakka takkaadhan ni sagadanii faqaala lahu Salmaan isaanni je inna lirabbika jiisaboo rabbii keetiif je rabbii keetiif baraleeke jechuun sirratti je akkan haqaa sirra jiraa je lubbuu keetiifis je akka haqaa sirra jiraa je keetiifis je haqaa sirra jiraa je faatihatti kennii kullazii hakkin cufa saahiba haqaatiifu je haqa isaa kenniifi je sallallahu alaihi wasallam nabi rabbii ni dhufee je Abi Dardaa inni dhufee jechuun agaabbilee soofaatan nabiyya sallallahu alaihi wasallam نبي ربي ندفع فذكر ذلك نبي ربي تيف ندبت بالدرداء فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجي صدق سلمان دغا دبانا دبين اكساسا نجي دبين اكما ساسا ملك كيسني متي ونم ندينو حق قبا جبريسو آية أبو أوفيقا شتي وعن أبي محمد بن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال ديراسة والله سبحانه وتعالى أعلم هاين وين هم